هل تعتقدون أنكم تعرفون الهند؟ هل خدعتكم ألوان بوليوود الزاهية ورقصاتها المبهجة؟ انسوا كل ما رأيتموه في الكتيبات السياحية. فنحن اليوم نقترب من الحافة لننظر في قاع الجحيم البشري الذي لا يجرؤ الإعلام العالمي على كشفه. هنا حيث يعبد الجرذ كإله ويؤكل لحم الموت طلبا للبركة. هنا حيث تباع براءة الأطفال في سوق النخاسة الحديثة بثمن بخس، وحيث تنام العائلات مع الأفاعي بحثا عن لقمة عيش غارقة في الدم والعرق. هل أنتم مستعدون لرؤية الهند المظلمة؟ أرض التناقض التي تجمع بين قصور المليارديرات المرصعة بالماس وأكبر مدن صفيح التي تخنق النفس البشري. في هذا الوثائقي الصادم سنخوض في أعماق كماتي بورا، مملكة الظلال والخطيئة، وسنكشف سر العلاقات الزوجية التي لا تقبلها العقول، وكيف يتعايش مئات الملايين مع موت يتربص بهم في كل زاوية. لسنا هنا لننقل الصورة، نحن هنا لنفجر الحقيقة. اربطوا أحزمتكم، فالمشاهد القادمة ليست لأصحاب القلوب الضعيفة. أنتم الآن في ضيافة كوكب الغرائب والثقافات، وما سترونه الآن سيغير نظرتكم للعالم إلى الأبد. لكي نستوعب حجم هذه المأساة وذلك الجمال، علينا أن ننظر إلى المكان. تقع الهند في جنوب قارة آسيا، تربع على عرش شبه جزيرة عملاقة يحدها من الشمال حصن الهيمالايا المنيع، ويحتضنها المحيط الهندي من كل جانب. بمساحة تتجاوز 3 ملايين كيلومتر مربع، تقف الهند كسابع أكبر دولة في العالم. لكن أرضها لم تعد تتسع لأحلام سكانها. نحن نتحدث عن دولة الأكثر سكانا على وجه الأرض. أكثر من 1,400,000,000 بشر يتنافسون على كل شبر من الأرض وكل قطرة من الماء. هذا الانفجار البشري حول المدن إلى غابات خرسانية لا تنام، حيث يولد في كل دقيقة عشرات الأطفال ليواجهوا مصيرا مجهولا في بلاد خنقها الزحمة. وما يزيد المشهد تعقيدا هو أن الهند ليست مجرد دولة، بل هي مجمع أديان العالم. هنا نجد أكثر من 10 ديانات رئيسية وآلاف المذاهب الفرعية. تتصدرها الهندوسية التي يعتنقها نحو 80% من السكان، يليها الإسلام كأكبر أقلية في العالم، ثم المسيحية، السيكية، البوذية، الجائينية، والزرادشتية. هذه الفسيفساء الدينية هي سر قوة الهند، وهي أيضا الفتيل الذي قد يشعل المكان في أي لحظة. إذا أردت أن تفهم الهند، فعليك أن تنغمس في شوارعها، حيث تبدأ الحياة قبل بزوغ الفجر. الحياة اليومية هنا هي مزيج غريب من الصبر اللامتناهي والصخب المستمر. تبدأ الجماهير بالتوجه نحو الأنهار للاغتسال المقدس، بينما يملأ باعة الشاي كاري شي الأرصفة ليقدموا لملايين جرعة الطاقة الأولى في أكواب فخارية صغيرة تحطم بعد الاستخدام. التنقل في الهند هو مغامرة بحد ذاتها، حيث تتزاحم حافلات قديمة مكدوسة بالبشر مع عربات التوك توك ريكشو التي تنسل بين الفجوات كأنها ضرب من الخيال. لا توجد قواعد للمرور هنا، بل توجد لغة الأبواق. فكل سائق يعتبر مزمار سيارته هو سبيله الوحيد للبقاء. ورغم هذا الضجيج، تجد بقرة هادئة تتوسط الطريق، فيتوقف الجميع احتراما لها، في مشهد لا تراه إلا في هذه البلاد. أما الطعام فهو روح الحياة اليومية، رائحة الكاري والماسالة تخترق كل زقاق. الفقراء والأغنياء يقفون جنبا إلى جنب أمام عربات الشارع لتناول باني بوري الحر. وفي مومباي نجد ظاهرة الداب ولا دابوال، جيش من الموزعين الذين ينقلون مئات الآلاف من علب الطعام المنزلي يوميا بدقة متناهية دون استخدام أي تكنولوجيا، في نظام أبهر كبرى جامعات العالم. الحياة في الهند هي اختبار للحواس، فالموسيقى تنبعث من كل مكان، والألوان زاهية لملابس السار النسائية تتصادم مع رمادية المدن المزدحمة. هنا يتعلم البشر كيف يجدون السلام الداخلي وسط هذه الفوضى العارمة، وكيف يبتسمون رغم ضيق الحال وقسوة الأيام. معابد الموت، حيث يلتقي البشر بالشياطين. في بلاد تحكمها الآلاف من المعتقدات،
توجد بقاع لا يجرؤ حتى القدر على الاقتراب منها. نحن الآن في قلب فراناسي، المدينة التي لا تنام فيها محارق الجثث. لكن الرعب الحقيقي لا يكمن في الموت، بل في من يعيشون على فضلاته. هنا تلتقي بطائفة الأغوري أكهري، بشر نبذوا العالم ليعيشوا بين القبور، لا يأكلون إلا من بقايا الموت، ولا يشربون إلا فيما تبقى من جماجم البشر. ليس هذا فحسب، فللهند معابد تسكنها الشياطين في هيئة حيوانات مقدسة. انتقلوا معنا إلى معبد كرني ماتا كورني موت في راجستان، حيث تمرح أكثر من 20,000 جرذ رات بين أقدام المصلين. هنا يقدم لها الحليب الفاخر ويتبرك بفضلاتها. يعتقد الهندوس أن هذه الفئران ليست حشرات ضارة، بل هي أرواح بشر ينتظرون التناسخ. فإذا مات جرذ يصنع له بديل من الذهب الخالص. هل تستوعبون الصدمة؟ وماذا عن معبد مهدي بوربالاجي؟ هنا ترى البشر وهم يركضون خلف الجدران، يصرخون بأصوات غريبة، ويقيدون بالسلاسل لطرد الأرواح الشريرة عبر طقوس تعذيبية تسمى طرد الشياطين. في هذه المعابد يتلاشى العقل ويصبح الخوف هو المعبود الأول. لكن غرائب الهند لا تتوقف عند المعابد المظلمة. فما يحدث في غرف النوم والعلاقات الزوجية سيجعل عقولكم تطير من مكانها. أغرب العلاقات عندما تتشارك المرأة مع جميع الإخوة. إذا كنتم تعتقدون أن الزواج هو رباط بين شخصين فقط، فإن قبائل الجوساري جونسري في شمال الهند لديها رأي آخر تماما. هنا يموت القرن 21 عند أعتاب بيوتهم، ليبقى تقليد اجتماعي مذهل يعرف بتعدد الأزواج الأخوي fraternal polyandry. تتزوج المرأة من الأخ الأكبر في العائلة لتصبح تلقائيا زوجة لكل إخوته الآخرين مهما كان عددهم. قد تتساءلون: كيف لعقل بشري أن يقبل هذا؟ الجواب ليس في العاطفة بل في الأرض. فهذه القبائل تعيش في جبال وعرة، والأراضي الزراعية نادرة جدا. فبدلا من تقسيم الملكية بين الإخوة مما يؤدي لتفتتها وفقر الجميع، يقومون بتوحيد المصير تحت سقف امرأة واحدة. هنا يعيش الجميع في انسجام غريب، حيث لا يعرف الأطفال من هو أبوهم الحقيقي بين الإخوة، فينادون الجميع بلقب أبي. لكن قصص الزواج في الهند لا تنتهي عند هذا الحد، فلا تتعجبوا إذا رأيتم مراسم زفاف لفتاة مع كلب أو رجل يتزوج من شجرة. هذه ليست جنونا، بل هي طقوس لفك النحس والأرواح الشريرة التي اعتقد الكهنة أنها تطارد العروس. لكن خلف هذه العادات التي تبدو طريفة أحيانا يسكن واقع مرير، حيث تحول الأجساد إلى سلع تبحث عن كسرة خبز في غياب الضمير. الجانب المظلم سوق النخاسة وخفايا السياحة الجنسية. تحت ستار الليل وبعيدا عن بهرجة تاج محل ينكشف الوجه الأكثر قبحا للفقر في الهند. نحن الآن نقترب من منطقة كاماتيبورا كوميثيبيور في مومباي، حيث تقبع واحدة من أكبر مناطق الضوء الأحمر في قارة آسيا. هنا لا تباع السلع، بل تباع الأرواح بأبخس الأثمان. آلاف الفتيات، بعضهن لم يتجاوزن مرحلة الطفولة، يسجن في غرف ضيقة تشبه الزنازين بعد أن تم بيعهن من قبل عصابات الاتجار بالبشر، أو حتى من قبل عائلاتهن التي سحقها الجوع. السياحة الجنسية في الهند ليست مجرد ظاهرة عابرة، بل هي سوق نخاسة حديثة تعمل في الخفاء بعيدا عن أعين القانون. يتوافد السياح من كل صوب بحثا عن المتعة الرخيصة، غافلين عن المأسي التي تقبع خلف تلك الأبواب الموصدة. هنا يموت الضمير ليحل محله الجشع، حيث تجبر النساء على العمل لساعات طويلة في ظروف صحية كارثية، ويتحولن إلى مجرد أرقام في سجلات القوادين. والأكثر صدمة هو ظهور ما يسمى بسياحة العقود المؤقتة، حيث يقوم بعض الأثرياء بزواج صوري لأيام معدودة من فتيات قاصرات مقابل مبالغ زهيدة تدفع لأهلهن، لينتهي هذا الزواج برحيل السائح وتحطم حياة الطفلة للأبد. هي تجارة سوداء يتغذى فيها الأقوياء على ضعف المشردين، لتبقى صرخات هؤلاء
ضحايا دفينة في غياهب الهند المظلمة. مدن صفيح حيث يتوسد الفقر النفايات ويلتحف الموت. إذا أردتم أن تروا معنى الفناء على قيد الحياة، فمرحبا بكم في دارافي، دارفي وأخواتها من عشوائيات مومباي ودلهي. هنا في هذه الغابات الخرسانية المحطومة يعيش أكثر من 1,000,000 نسمة في مساحة لا تتجاوز ميلين مربعين. ليس الفقر هنا مجرد حاجة، بل هو وحش كاسر ينهش أجساد المشردين كل لحظة. تخيلوا 20 شخصا يتنافسون على النوم في غرفة واحدة لا تدخلها الشمس، حيث تمتزج رائحة الطبخ برائحة المجاري المكشوفة التي تجري أمام الأبواب. في هذه الدهاليز يتوسد الأطفال النفايات ويلتحفون السماء الملوثة بدخان المصانع غير المرخصة. هنا يموت الإنسان مرتين، مرة حين يولد ولا يجد مكانا للحياة، ومرة حين يمرض فلا يجد ثمن الدواء، ليصبح الموت هو الرفيق الوحيد الذي لا يخذلهم. والأكثر رعبا هي تجارة القمامة، حيث تقوم عائلات كاملة بقضاء عمرها بين النفايات الطبية والإلكترونية السامة بحثا عن قطع نحاس أو بلاستيك لبيعها بسنتات زهيدة. هو عالم مواز ينتج الثراء للأقوياء ويصدر الموت للضعفاء. ورغم هذا البؤس يتمسك هؤلاء بآلهة لا تنظر إليهم، وبأديان تمنحهم الصبر لكنها لا تطعمهم من جوع. طائفة الأغوري أكلة الموت وسكان المقابر. إذا كان للرعب عنوان بشري فهو بلا شك طائفة الأغوري. هنا في مدينة فراناسي المقدسة، حيث تلتقي الحياة بالموت على ضفاف النهر، يعيش هؤلاء الرهبان الذين كسروا كل المحرمات الإنسانية. لا يسكنون البيوت، بل يتخذون من محارق الجثث والمقابر ملاذا لهم، معتقدين أن القذارة والطهارة شيء واحد في عين الإله. أما أغرب وأبشع طقوسهم فهي التي تحبس الأنفاس، فهم يقومون بانتشال الجثث المتفحمة التي لم تحترق بالكامل من النهر، ويقومون بأكل لحمها البشري نيئا. يعتقد الأغوري أن تناول لحم الموتى يمنحهم قوى خارقة ويمنع عنهم الشيخوخة. ولا يتوقف الأمر عند هذا الحد، بل يستخدمون جماجم البشر كوبل كأواني لشرب الماء وتناول الطعام، ويلطخون أجسادهم برماد الموتى المحترقين حتى تصبح بشرتهم بيضاء كالأشباح. ومن طقوسهم الغامضة أيضا التأمل فوق الجثث شاف سوذنو، حيث يجلس المريد فوق جسد ميت لساعات طويلة في ظلام الليل، ظنا منه أن هذا سيمنحه السيطرة على عالم الأرواح. ورغم أن ممارساتهم تثير اشمئزاز العالم وحتى غالبية الهنديين، إلا أنهم يحظون بهيبة مرعبة، فالجميع يخشى لعنتهم، ويعتقدون أن لديهم قدرة على الشفاء والتنبؤ بالمستقبل. إنها رحلة إلى ما وراء العقل البشري، حيث يصبح الموت ليس نهاية، بل نمط حياة مقززا ومرعبا. الأغوري هم دليل الحي على أن الهند تخفي في جعبتها عجائب قد لا يتحملها قلب بشر. آلهة من الخيال، ديانات هندية لا يصدقها عقل. إذا كنتم تعتقدون أن الأديان السماوية هي كل ما يعرفه البشر، فأنتم لم تدخلوا بعد إلى مختبر الآلهة في الهند. هنا يصبح المستحيل معبودا، وتتحول الصدفة إلى عبادة رسمية. أول هذه الغرائب هي ديانة الجائنية جينيزم في مراحلها المتطرفة، حيث يرتدي الرهبان كمامات على أفواههم، ليس خوفا من الأوبئة، بل خوفا من أن يبتلعوا حشرة صغيرة بالخطأ فيقتلوها. بل ويحملون مكنسة رقيقة لتنظيف الأرض أمام أقدامهم قبل كل خطوة، لضمان عدم دهس أي كائن حي، فالروح عندهم مقدسة حتى في النملة. ومن المعابد التي ستجعل عقلك يتوقف معبد أوم بنا وإمبان، أو ما يعرف بمعبد الدراجة النارية. نعم، كما سمعتم، فالمعبود هنا هو دراجة نارية من نوع رويال إنفيلد. تقول الأسطورة إن صاحبها لقي حتفه في حادث، وكلما نقلت الشرطة الدراجة إلى المركز كانت تعود نفسيا إلى مكان الحادث في الصباح التالي. اليوم يقصدها آلاف المسافرين لتقديم القرابين والزهور طلبا للحماية على الطرقات. ولا تنتهي الغرائب هنا، فقد ظهرت ديانات حديثة تقدس بشرا أحياء وتعتبرهم تجسدا للإله، مثل طائفة ديرا ساشا سودا، حيث يتبع الملايين زعيما روحيا يعيش حياة الملوك،
ويؤمنون بأن لمس طرف ثوبه يمحو ذنوب العمر كله. وفي بعض القرى يعبد القرد باعتباره تجسدا للإله هانومان، فتجد القرود تعيث فسادا في المحاصيل والبيوت، ولا يجرؤ أحد على مسها بسوء، بل يقدم لها أجود أنواع الفاكهة بينما الأطفال يبحثون عن فضلات الطعام. التناقض الهندي لا يتوقف عند تقديس الحيوان، فالبقرة التي تحمى بقوة القانون ويسجد لها في الشوارع قد تكون سببا في اندلاع حروب أهلية طاحنة. فكم من رجل ذبح لمجرد اشتباهه في حمل لحم البقر. هنا تضيع قيمة الإنسان أمام قداسة الخرافة. الدين الذي يفترض أن يمنح السلام هو نفسه الذي يغذي نظام الطبقات كالسيستم المقيت، حيث يولد ملايين البشر ويصنفون كمنبوذين untouchables، لا يحق لهم لمس الآخرين أو حتى الصلاة في معابدهم. إنها غابة الأديان التي لا تنتهي، حيث يمكن لأي شيء أن يصبح مقدسا إذا وجد من يؤمن به. في الهند العقل يتنحى جانبا ليفسح المجال لإيمان خالص يمزج بين القداسة والخرافة في مشهد لا يشبه أي مكان آخر على وجه الأرض. مهرجانات الجنون، طقوس هستيرية تخرق قوانين الطبيعة. إذا كنتم تعتقدون أن الأعياد هي لحظات للسكينة، فأنتم لم تشهدوا بعد جنون الاحتفالات الهندية. هنا يتحول الإيمان إلى طاقة هستيرية تجعل البشر يقومون بأفعال تتحدى المنطق. أول هذه المشاهد الصادمة هو مهرجان تايبوسام أبيوزام، حيث يقوم المتعبدون بثقب جلودهم، خدودهم وألسنتهم بأسياخ حديدية طويلة وثقيلة، بل ويجرون عربات ضخمة بخطاطيف مغروزة في ظهورهم. والغريب أنهم لا ينزفون قطرة دم واحدة، وكأنهم في حالة تنويم مغناطيسي جماعي. ومن الألوان إلى الحجارة، ففي مهرجان باني فيستيفال في أندرا باراديش يتجمع آلاف الرجال بعد منتصف الليل، ويبدأون بضرب بعضهم بعضا بعصي خشبية ضخمة على الرؤوس بكل قوة، مما يؤدي إلى إصابات بليغة وتدفق الدماء في كل مكان، كل ذلك تقديسا لأسطورة قديمة. أما في مهرجان هولي الذي يعرفه العالم كعيد للألوان، فإنه في بعض القرى يتحول إلى الأثمار هولي، حيث تقوم النساء بضرب الرجال بعصي قوية بينما يحتمي الرجال بمظلات بسيطة، في مشهد يمزج بين الضحك والعنف المقدس. ولا ننس جنون جاليكوتو، حيث يطلق ثور هائج وسط حشد من الشبان الذين يحاولون الامساك بسنامه لأطول فترة ممكنة. هذه المصارعة غير المتكافئة تحصد أرواحا كل عام، لكن القرويين يعتبرونها رمزا للرجولة والبركة. إنها الهند، حيث الاحتفال ليس مجرد فرح، بل هو انفجار للمشاعر التي تتجاوز حدود الجسد وتغوص في أعماق الجنون المطلق. مطبخ الغرائب، أكلات هندية لا يقوى عليها إلا الشجعان. إذا كنتم تعتقدون أن المطبخ الهندي يقتصر على البرياني والتوابل المشهورة، فأنتم مخطئون تماما. ففي بعض أزقة الهند المتوارية تقدم أطباق قد تجعلك تفقد شهيتك لأيام. نبدأ من ولاية تشاتيسغار، حيث قدموا طبق شابر، وهو عبارة عن شطة مصنوعة من النمل الأحمر الحي وبيوضه. يقوم السكان بجمع النمل وتجفيفه ثم طحنه مع التوابل ليخلقوا مذاقا حامضا ولاذعا يقسمون بلذته. ومن الزواحف إلى الثدييات المنبوذة، فلا تتعجبوا إذا زرتم ولاية ناغالاند ووجدتم لحم الكلاب والجرذان باع في الأسواق كأنه لحم ضأن فاخر. هناك يعتبر لحم الجرذان المشوي وجبة شعبية دسمة بين القبائل المحلية. أما في مناطق أخرى فيقدم طبق بيلكوت فان بي، وهو عبارة عن بطاطس متعفنة تماما. يترك السكان البطاطس خارجا حتى تتعفن ويتغير لونها ورائحتها، ثم يتناولونها هنيئة أو مطبوخة بعد أن تتشبع النكهة المخمرة المريبة. ولا ينجو الدم البشري أو الحيواني من هذه الغرائب، فلديهم طبق جادو الذي يطبخ فيه الأرز بدم الخنازير أو الدجاج المسفوح.
حيث يعطي الدم للأرز لونا داكنا وطعما معدنيا قويا يحبه أبناء قبائل الخاسي. إنه المطبخ الهندي المخفي، حيث تتلاشى قوانين الصحة العالمية لتحل محلها غريزة البقاء وتقاليد الأجداد التي لا تعرف المستحيل. عمارة المستحيل، معالم هندية تتحدى المنطق. بعيدا عن جمال تاج محل الهادئ، تختبئ في أعماق الهند عجائب معمارية تجعل أعظم المهندسين في حيرة من أمرهم. نبدأ من معابد إيلورا، وتحديدا معبد كايلاشا كيلسامبل. هذا المعلم لم يبنى بالحجارة، بل نحت من أعلى إلى أسفل في جبل صخري واحد. لقد أزال القدماء أكثر من 200,000 طن من الصخور ليخلقوا هذا الصرح العظيم. لا أحد يعرف كيف استطاعوا نحت هذه التفاصيل الدقيقة في زمن لا يعرف الآلات الثقيلة، مما جعل البعض يهمس: هل ساعدتهم قوى من خارج هذا العالم؟ ومن الجبال إلى أعماق الأرض. فنحن أمام روني كي ثوف، أو بئر الملكة. هي ليست بئرا تقليدية، بل معبد مقلوب يغوص ل7 مستويات تحت سطح الأرض. تتزين جدرانها بأكثر من 800 منحوتة تجسد الأساطير القديمة، في نظام هندسي بديع كان يستخدم لتخزين المياه والتبريد في القديم. إنها متاهة تحت الأرض تجعلك تشعر بصغر حجمك أمام عبقرية الأجداد. ولا يمكن أن ننسى معبد كونارك سان تمبل، المعروف بعربة الشمس. بني المعبد على شكل عربة ضخمة لها 12 عجلة حجرية عملاقة، والمذهل أن هذه العجلات ليست للزينة فقط، بل تعمل كساعات شمسية دقيقة جدا تحدد الوقت بناء على ظل الشمس. هذه المعالم ليست مجرد حجارة، بل هي رسائل من ماضٍ سحيق تحمل علوما وأسرارا لا تزال تحير العقل البشري، لتبقى الهند دائما أرض المعجزات التي لا تنتهي. تلك هي الهند، الأرض التي تسكن خارج نطاق الزمن. رحلة بدأت بالمعابد المرعبة وانتهت بصرخات الجياع في مدن الصفيح. هنا يموت العقل لتحيا الأسطورة، ويضيع الإنسان في زحام الآلهة. ولكن الحقائق التي كشفناها اليوم ما هي إلا قشرة بسيطة من كوكب مليء بالأسرار. فما زالت جعبة كوكب الغرائب والثقافات تفيض بما لا يتخيله بشر. إن كنتم تملكون الشجاعة لرؤية ما يخفى، فلا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتكونوا معنا في المغامرة القادمة. تعليقاتكم هي نافذتنا على الحقيقة، فلا تبخلوا علينا بآرائكم. نشكركم على ثقتكم، ونعدكم دائما بأن نكون العين التي ترى ما يخاف الآخرون النظر إليه. كوكب الغرائب والثقافات.